فقد سألني غير واحد من الإخوة عن صحة حديث أخرجه الإمام أحمد وغيره، وهو قوله صلى الله عليه وسلم: عمارة مسجدي هذا خراب المسجد الأقصى، وعمارة المسجد الأقصى خراب مسجدي هذا. إن صح فما معناه؟ وماذا يمكن أن نستفيد منه؟ وهل المراد به الذي يجري الآن؟ فأقول والله المستعان وعليه التكلان، ولا حول ولا قوة لي إلا به سبحانه وتعالى. الحديث عند أهل الصنعة صحيح ويحتج به، والواجب أن يفهم فهما شرعيا على وفق فهم أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، وليس على منهج المنحرفين. الخراب والعمار كلمتان مشتركتان في كثير من الصور، والذهن يذهب ويجيء في احتمال الصور كلها، إلا فيما عينه نبينا صلى الله عليه وسلم، إذ هذه الأخبار غيبية ولا مجال لتحديد هذا النوع من العمار أو الخراب إلا بنص، ويستأنس بجملة من الأحاديث يفهم منها معنى الخراب. بالنسبة لبيت المقدس على وجه الخصوص فلا يوجد نص في بيان هذا الخراب، ولكن يوجد حديث يمكن أن يفهم منه أن يهجر المسجد الأقصى وألا تقام فيه الصلوات والشعائر التي يحبها الله جل في علاه. فقد صح أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لئن يكون لأحدكم في آخر الزمان مثل شطن فرسه، والشطن هو الصوت الذي يضرب به الراكب الفرس، أن يكون له مثل شطن فرسه يقف عليه ينظر إلى المسجد الأقصى، فهذا أحب إليه من الدنيا وما فيها. يكون له مثل شطن الفرس فقط ينظر إلى المسجد الأقصى فلا يمكن، وهذا المكان الذي ينظر فيه وهذا المقدار من المكان وهو مثل شطن الفرس أحب لأحدكم في آخر الزمان من الدنيا وما فيه. وبالتالي المسجد الأقصى الخراب الذي يعتريه هذا المقدار ثابت في النصوص الشرعية. وأما المسجد النبوي فقد ثبت في موطأ مالك في آخر الزمان أن الناس يتركون المسجد النبوي، حتى قال النبي صلى الله عليه وسلم كما في رواية موطأ مالك قال: حتى يأتي الذئب أو الكلب، شك الراوي، قال: حتى يغذي عند منبر هذا. والمراد بيغذي أي يرفع رجله ليبوله. قال: فقيل للنبي صلى الله عليه وسلم: أين الناس؟ لمن يتركونها؟ قال: يتركونها للعوافي والطير، يتركون المدينة للعوافي والطير. فخراب المسجد النبوي عند عمار المسجد الأقصى يكون في آخر الزمان. وفي هذا فائدة مهمة، أن انطلاقة الإسلام في الأول إنما كانت من المسجد النبوي، وانطلاقة الإسلام في الآخر
إنما يكون من بيت المقدس. فعز الإسلام ونصرته وانتشاره يكون في آخر الزمان من بيت المقدس. طيب، سؤال: هل هذا المعني في مثل هذه الأحداث؟ الجواب: إسقاط الأحاديث على الأحداث عند أهل السنة حرام ولا يجوز. لا يجوز لنا أن نجزم أن هذا الحدث الغيبي المعني به الآن الذي يجري في بيت المقدس. الذي يصنع هذا إنما هم الجبرية الذين يقفون مكتوفي الأيدي أمام الفتن ويقولون لا بد أن تقع ولا يعملون شيئا. الله جل في علاه أراد بنا وأراد منا، والذي أراده بنا أخفاه عنا، والذي أراده منا بينه وفصله، والذي فصله شرعنا أنه متى احتلت ديار المسلمين فالواجب استرداد هذه الديار، فكيف إذا كانت هذه الديار فيها أمثال المسجد الأقصى؟ فالواجب العلماء يقولون على من حوالي الأرض المحتلة أن يعملوا على إنقاذها بالجهاد في سبيل الله، فإن عجزوا فتتسع الدائرة فتكون في حق من هم بجانبهم، وتبقى تتسع الدائرة حتى تشمل المسلمين جميعا. أكبر مؤامرة، والمؤامرات تترى ومتلاحقة وآخر بعضها برقاب بعض على فلسطين الحبيبة وعلى المسجد الأقصى على وجه الخصوص، أن قضية فلسطين علقت بالشعب الفلسطيني، وهذا في الشرع حرام. فليس قضية فلسطين والمسجد الأقصى خاصة بالفلسطينيين. ولما ربط الله تعالى فيما قضى في شرعه وفي سنته في كونه في الإسراء والمعراج بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وأنه لم يصعد إلى السماء مباشرة من مكة، وإنما ذهب إلى بيت المقدس، وجمع الله تعالى له إخوانه الأنبياء جميعا وأما بهم هناك ليقول للناس جميعا أن دين الإسلام هو الدين الخالد، وهو الدين الباقي، وهو الدين الذي سيكون أصحابه هم الأئمة لجميع الأديان. هذا الربط يفيد أن كل مسلم على وجه الأرض له نصيب في المسجد الأقصى، وأن كل مسلم على وجه الأرض عنده غيرة على المسجد الأقصى، وعنده حرقة وهم على هذا البيت الذي هو بالمنزلة الثالثة بين المساجد التي يحبها الله تعالى على وجه البسيطة بعد مسجد الحرام وبعد مسجد النبي صلى الله عليه وسلم. إذا أسقطنا الحديث على الأحاديث، إذا أسقطنا الأحاديث على الأحداث، يلزم هذا أولا أننا أوقفنا عجلة الزمن، وأننا علمنا الغيب، وأنه في الأحداث إلى قيام الساعة لا يمكن أن يوجد حدث أقرب من هذا الحدث. ولما كان هذا أمرا منفيا، وكان علم الغيب شيئا مستثنى، النفس البشرية فيها قوة تتشوف وتتشوق لمعرفة الغيب، والشرع ملأ حتى هذه القوة النفسية الموجودة في نفوس الناس. فكان المسلم الملتزم بالكتاب وصحيح السنة بعيدا أشد من بعد الأرض عن السماء عن الخرافة. الخرافات موجودة في الشعوب كلها، وسبب الخرافة
وجود القوة النفسية التي تحب أن تطلع على الغيب، فالشرع ملأ في هذه النفس البشرية، ملأ هذه القوة واستثمرها استثمارا إيجابيا، فذكر عذاب القبر وحياة البرزخ، وذكر الجنة وذكر النار، وذكر أشراط الساعة. وهذا هو المقدار المعني في قوله تعالى عالم الغيب فلا يظهر على غيبه إلا من ارتضى من رسول، فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى. أي نعم. فهذا المقدار الذي شاء الله لأنبيائه أن يعلموه إلا من ارتضى من رسول هو من الغيب الخالص الذي لا يمكن أن يعرف إلا من خلال نص. شاهد من هذا الإيراد أن نقف مكتوفي الأيدي ونقول هذا هو الذي أخبر عنه النبي صلى الله عليه وسلم، هذا فهم بدعي، وهذا إسقاط غير مرضي، وهذا الصنيع صنيع الفرق الضالة وليس صنيع أهل السنة الذين يعلمون أن الله أراد منهم وأراد بهم، وأن السبيل لإرجاع الأقصى لا يوجد سبيل آخر غير الجهاد في سبيل الله. ولكن هذا الجهاد في سبيل الله يحتاج إلى أناس يتقون الله جل في علاه، يحتاج إلى أناس تربوا على الشرع وتربوا على الدين. فكان عبد الله بن المبارك رحمه الله تعالى يقول الجهاد باب لا يفتحه الله تعالى إلا لخواص أوليائه. لما يرى الله عز وجل في الناس أولياء له، فالله يصطفي هؤلاء الأولياء بأن يفتح لهم باب الجهاد. والذي أوصد باب الجهاد ذنوبنا ومعاصينا وغفلتنا، فالله عز وجل ما أكرمنا بهذا الباب لأننا نحن عصاة على غفلة، ما أقمنا أحكام الله جل في علاه. ولذا دائما أقول لإخواني، وهذا أمر أحب أن يكون ولا سيما في هذه الأيام حديث المجالس، ما ينزل بلاء في هذه الأمة إلا بذنب، ولا يرفع هذا البلاء إلا بتوبة. لما يقع البلاء الصادق المخلص يبحث عن نفسه، يبحث عن الخلل الذي عنده، ولا يعمل على تعليق هذا البلاء الذي وقع على غيره وعلى عدوه. أيهما أشد، مكر الأعداء أم الخلاف الذي يكون بين المسلمين والخلل الذي يكون في صفوف المسلمين؟ أيهما أشد؟ والله مكر الأعداء لا يصل إلى المسلمين إلا من خلال الفجوات والخلل الذي يكون بينهم. فالكفار يمكرون، ووصف الله مكرهم بأن مكرهم لتزول منه الجبال، وقال مكر الليل والنهار. فالكفار يمكرون، لكن الأمر الذي ليس بطبيعي أن يغفل المسلمون عن سنن الله، وأن ينسوا قول الله وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير، ألا يتعلموا منهج الأنبياء. انظر إلى يونس عليه السلام لما وقع البلاء ماذا قال؟ لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أنا الظالم، وقع بي هذا لأني أنا الظالم. هل الناس في فهومهم على هذا المنهج؟ هل الناس اليوم في فهومهم على هذا المنهج الذي يجري؟ نتفقد أحوالنا ونعرف تقصيرنا وكيف أتانا الشيطان، وما هي الواجبات التي قصرنا فيها. أعمالنا التي تحارب، موقعنا بين الأمم على حسب أعمالنا. ماذا يصعد لربنا من أعمالنا؟ الله عز وجل ينزل مثله ومع رحمة ويعفو عن كثير. هذا أمر ينبغي أن يكون من البديهيات، وهذا شأن الأنبياء. أما المزاولات والقيل والقال والصراخ وإلقاء التبعات على الأعداء، العاقل لا يوقع التبعات على عدوك، العاقل يوقع التبعات على نفسك، على قصورك أنت.
على نهج يونس عليه السلام: لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. إذا إحنا ما نعرف الخراب الذي سيكون في المسجد الأقصى، لا يجوز لنا أن نقف مكتوفي الأيدي ونقول النبي أخبرنا عن خراب، وبالتالي يعني ما دام أن النبي صادق مصدوق صلى الله عليه وسلم فننتظر هذا الخراب. لا، الله أسرى بنبيه صلى الله عليه وسلم وربط المسجد الأقصى ببيت الله الحرام حتى نعلم أن لهذا البيت منزلة، وأن الواجب على المسلمين أن ينقذوا هذا البيت من أعداء الملاعين، أعداء اليهود لعنهم الله. ما نستطيع الآن في جهاد في سبيل الله، نحن نتقي ربنا ونتقرب إلى ربنا جل في علاه، وما أقل من أن ترفع يديك في لحظات وفي أوقات الاستجابة وأن تدعو للمسلمين. أوضاع المسلمين اليوم حقيقة رأينا فتنا ورأينا بلاءات ورأينا ما يقلق ويزعج، لكن هذه الفترة الناظر للأحداث فيما يجري في جميع أحوال العالم الإسلامي يدرك خطورة الأمر. الذي يريد أن يعرف حقائق الأشياء لا ينظر إلى حدث مفردا عن غيره، ينظر إلى سلسلة الأحداث كلها ليعلم العمق والخطر فيما يجري اليوم. بدأ اليهود بالثورات وانتهوا بهذه الثمار. هذه ثمار طبيعية للثورات التي ابتدأوها والتي أشغلوا الناس فيها، فما بقي كبار الدول العربية اليوم أصبحت بلا جيوش، سوريا بلا جيش، العراق بلا جيش، مصر بلا جيش، ما بقي شيء. وبالتالي هي سلسلة وكل واحدة أخذت بعنق الأخرى، فليس لها من دون الله كاشفة. فأسأل الله عز وجل أن يحبط أعمالهم، وأسأل الله عز وجل أن يلهم المسلمين لما يحب الله تعالى ويرضى.